On commence. يا ساقي شوف لينا باهي مكمول. يا ساقي شوف لينا باهي المكمول، وبين دواح الغصان خلقو مولانا، بين الغصان خلقو، بين دواح الغصان خلقو مولانا. يا ساقي شوف لينا باهي مكمول، يا ساقي شوف لينا باهي مكمول، بين دواح الغصان خلقو مولانا، فيه السيسان والحكيمي جرح العقول، النرجس نرجس جمع طبسيعانا. الشاكوكي على الرضا بالوك رسول، الزين مع البهاء في طبايح ورايا، الزين مع البهاء في طبايح رؤيانا، لبسوا من كل نوع، لبسوا من كل نوع، حلة مزيانة. شوفي لحالتي الرغبي من تعبي وين، شوفي لحالتي الرغبي من تعبي وين، مقيوم لا تجاوزني العار عليك، ربنا من فضله ياتيك، لا تخلي من ينده بيك والخصايل مجموعة بيك. بنت المختار كنز البها والزرار، حاشاتوني بيا وانا عبيدك عبد الدار، لالا فاطمة بنت الرسول طار، رمت بابك عالجيني صادق لا نشوف ساد النار. باب دارك بدموعي حبيب. نرجع باب دارك بدموعي حبيب. فوق الخدود تهبل كمسواقي أو بيها حفر ماقي. عيشتنا نار شواقي لا جبرت العدايا راقي. غير بدواك ربي رزاق عطاك، حني وعلتي من دركول بلا بغيار. لالا فاطمة بنت الرسول دار، رد بابك عندي حسابك يا نشوف زاد النار. حملي من مصايب جا عنك هلي رزين، حملي من مصايب جا عنك هلي رزين. عييت ما قدرت نساعف حملو، غلبني من كثر التقلو، ما دهر لي ما نعملو والجوارح لي ملو. رجيح يخفاف ظني بغير الكلام، كوني في عوني في حق الله يا ديال صار. لالا فاطمة بنت الرسول دار، رد بابك عندي بحسانك لا نشوف زاد النار. بدعاك عاونينا بهداك الطريق، بدعاك عاونينا بهداك الطريق. ومنك من جار وتعدى في الضلالة، في الضلالة فزغوا وتغاو، من قبايح بالهم يحلاو بيدي بالجبل ناو. قوم الفجور أهل الكذب والزور، رغبي فضلك برصام وتكفار. لالا فاطمة بنت الرسول طار، رمت بابك عندي حسانك لا نشوف زاد النار. ندعي بجاه فضلك يقضى عني الدين، ندعي بجاه فضلك يقضي عني الدين. عجزت ما ظهر باش نوديه، خفت من قوال مواليه، ما يقولوا لحقوا بيا، ما يقولوا لي لحقوا بيه، دبري عني وماليه. يا الزهرة تقري فرد مرة، لأنك وفقك ربي في باب العقاب غير جوار. لا فاطمة بنت الرسول طار، رمت بابك عجيني بحسانك لا نشوف زاد النار. منك الوفا مرتب مراتب عالية، منك الوفا مرتب مراتب عالية. العز والملا والسطوة والجاه عامليني في حق الله. اللي قلبي يتمناه ينشرح من تعبه وشقاه. يا البتول يبغي المقبول. يا البتول نبغي نكون مقبول، نعيش في زماني هاني سليم. أشوف يا لا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت بابك عالديني بلسانك لا تشوف ساد النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت بابك عالديني بلسانك لا تشوف ساد النار. حرمة دخيل بالصحابة المجاهدين، حرمة دخيل بالصحابة المجاهدين، دخيل سيدنا الحسن والحسن والفضيل هزم الطغيان. ما خفاك سيدنا عثمان في نهار يكون الميزان، رئيس القوم فيها الجهاد معلوم. رئيس القوم فيها الجهاد معلوم. دخيل بكر الصديق اصحاب ولاد العمر، لا فاطمة بنت الرسول بابك عالجيني بحسنك لا تشوف صاد النار. لالا فاطمة بنت الرسول بابك عالجيني بحسنك لا نشوف صاد النار. دخيل كل والي وجميع الصالحين، دخيل كل والي وجميع الصالحين. رغبي ربنا يندر من حالي كريم الله العالي، لا تواخذني بفعالي لا نبقى بالفتالي، نعيش مفهوم بعد مسلوم. نعيش مغفور بين العباد مسطور، ونجاور السعادة ياتي بالخير كلنا بالشر. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، رمت بابك عالجيني بحسنك لا نشوف ساد النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت بابك عالجيني بحسنك لا نشوف ساد النار. نختم بالصلاة عن سيد المرسلين، نختم بالصلاة عن سيد المرسلين. صلاة تامة تستخرب للحد، عدد العد وما ينعد، عدد من قرب ويبعد، عدد ما تحيط بيه السد، عدد العشور وما خفاك من العيون، عداد العشور وما خفاك العيون، وعداد ما خلق الله في الوراق وفي النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت بابك عالجيني بحسن لا نشوف ساد النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت بابك عالجيني بحسن لا نشوف ساد النار. أرضو على أصحابه وزواجه كاملين، ردوا على أصحابه وزواجه كاملين. قالوا كلمتو ونصاروا جملة، سيوف ربي خصلة، واللي من بيهم يعلى الحق طاحت الريشة طاحت من يدي. ردوا على أصحابه وزواجه كاملين، ردوا على أصحابه وزواجه كاملين. قالوا لمتو وصاروا جملة، سيف ربي نازل خصلة، واللي بيهم واللي بيهم يعلى الحق والباطل يتخلى، جيوش الأحداث في كل حروب وجهاد. محبتي، الحكمي ما فيه سوق التفراح. مغروم بالوليفة دايم نحكي بغربتي، غادي نحكي بقصتي دريها يا من حاب المعنات. مغروم بالهوى والزين وليفات خيرتي، نحكي من فرحي وفرحتي نمجد لبها ساير في البنات. لله يا اهلي رغم من دواخلي، جمعاني يا روح راحتي، غرد الوجدان فات الفوتان. من هو زين وما نواتي، يا صاحب النبوت يا صاحب النبوت، لأني عشق طول حياتي. الهوازين مسهوب وازين مسهوب، عيت من شفافي ذاتي، تضحيت مكسوب تضحيت مكسوب، الليل والنهار قصيب ضرار عدتي، ونعين وقتي وسعدي حتى تمنعني ولا نروح الدار. كروشيها كروشيها ما ديرش طنداري، ونقيم على المزارين قدام فرشتي، نتفاجأ في الحين كربتي، زهر طول العمر ما نشوف فراغ. ما تدورش كروشيها، ما تخليش الفراغ هذا ما كان راح تزوج بصح تخدمها simple، تزوقها وتخدمها différent ماشي تبعك. فيها. ننسى ما لقيت في الجفا والزول غرمتي، ونزيد في قولي موايدي، ونغني في الزين يا لي الغرام. جا في الزمان وقاتي، من بعد كون مكبوت من بعد كون مكبوت، حلا في زمان حياتي، والعيش طاب والقوت، العيش طاب والقوت، اجمع ربنا تشتاتي، هنيت بين الخوت لما الريم زارت رسمي غداد حاجتي، المشموم كودات لالتي، داو معاها دون شك خمس بنات. اسمح لي يا مسامح على improvisation improvisation. معليش معليش وقت المخدوم، كل يوم تعلموا حرفه. غزلان كل واحد فيهم الزين تنرتي، معاهم حدا خلاعتي، ومعاهم مخمول بهزاه. غزلان كل واحد فيهم بالزين تنرتي، معاهم حدا خلاعتي، عام مخمول بها سردون بها. حلا في الكاس حلا مع البيا فرشتي، ما تسمع في السوق. ما تسمع في الصوت لاستي ادي والباقي تفكو ما فات. ولا غير شوية. شنو هو؟ لا مسموع هذا. لا. انا خدمت بواحد الهواء واللي ما حبيت نسيه بواحد الهواء، ولقيت روحي شغل ذاك الهواء مازال ما. يعطيك الصحة سعيد. الله يسلمك. والله انا اسمح لي دوك الهواوات ما non، انا خدمت بواحد الهواء ومن بعد اليوم خدمت بواحد الهواء واحد اخر، قلت معليش نسيي c'est pas. اي سيد احمد دا يا خو. انا جاي انا جاي. رانا ريبيتيو حنا رانا نقصروا. انا نقول تسمى النظرة ديالي كي حاجة جديدة ما كاش كيما تخدم زعما المرمى carré وتقعد غير تعاود فيه le même باش نقدروا نرفدوه زعما صحيح. non شوف هي عندك الحق. non هي عندك الحق، حنا رانا en répétition دوكا، بصح la prochaine fois كي نبدا répétition ان شاء الله قال هاي الخدمة راح نخدم كدا وكدا، هذا هو نتبعو باش هذا باش انا من بعد يدخل هنا ومن بعد يتسوق معليش. c'est normal parce que انا ما نخدمش عليك، هذا على بالي بلي هذا الهوا ويحبس في نص la mesure ماهوش يخلص 4 كاينه شيء. او يحبس في نص la mesure، معليش عمر، انا سمعت. هادي c'est une ماشي technique، c'est une improvisation. تاعو هو. لا لا، ما شاء الله مليحه، لو كان نكونوا كاع مريقلين كيف تخرج فوق. ان شاء الله، ان شاء الله. بصح هذاك واسمه المرمى لو كان باش يسهل علينا احنا، surtout الميزان في الريشه. هي normal، هي شوف، هي ما ديرلاش الحبس، هذا ما كان. parce que ما شربتش. ما ديرلاش الحبس، هذا ما كان، كمل direct، ما ديرش الحبسة هذيك تاع temps d'arrêt تاع دربوكه، ما ديرهاش. ما تديرهاش الحبس. لا لا، الحبسه. لا، بعيد الشر علينا الحبس يا اخو، بعيد الشر علينا اخو. ورايا نخدم مليح. لا لا، حتى ما شاء الله. طيب، واش لازم لك انا رايان؟ هاو راشد قدامك، ارفد. شتا هذوك تاك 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 درت، هذا ما كان. بالك الخدمة برك بزاف، ماشي بالك. لا لا، شوف، دوك نقول لك، انا نهضر صراحه، انا نهضر صراحه. انا نهضر، شوف، انا نهضر صراحة يا اخي، تحب صراحه؟ قابل يا اخو، قابل يا اخو. اسمع، لا لا، تحب الصراحة يا اخي؟ هكذا عندك يدك بنينه، واش لازم لك دوكا نتايا؟ لازم تتبع الشيخ، لازمك انت كي تخدم دربوكه تاعك تواسي نتايا، ما تريبيتيش وحدك. اسمع الشيخ، اسمع القصيد، شرب القصيد. parce que علاش؟ كي تشرب القصيد مع الشيخ، كي كنت تخدم مع الشيخ، على بالك وين راهو، كي راح تسمى كي يضرب في النقطة هذيك باش يرفد، على بالك بلا يرفد، تعطيلو، راك فاهم؟ صح. كيف قالوا؟ كاع نجو كيف قالوا. الوقت. شوف رايا، رايا، اقسم بالله. عباك نسيت كاع الكاطو هذا، انا حق ربي انا نسيت. شوف رايا يا سيدي، مليح. شوف، اليوم ما عرفتش شغل حشم، راك سمع شغل حشم. شوف، هو عندك، شوف، عندك بروفيسور قدامك. بصح هذا راح يعيشها ولا جاي؟ ان شاء الله ريح. اكيد لطيفه. معنا صاحبي هذا، معنا اخو، تمسخر خو، يعرف. بسم الله. نديرو كارو هكذا. نديرو bien sûr. انا هذا نسيتو كاع، نسيتو. عندي معاه. نخدم واحد اخرى. لا لا، عندك بلا.